السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم من جديد والف مرحبا. ما ننساش نرحب بالناس اللي هما جداد. اليوم ان شاء الله ندير لكم فيديو على واحد الفيلا في طور يعني في الاشغال النهائيه، قريب ان شاء الله ال finition، نقول اللمسات الاخيره. بالنسبة كتشوفوا هنايا، بالنسبة للبيبان، هذا بيبان بال fer ب la peinture ال quartz. كما كتشوفوا هنا بحال الشكل ديال الالومنيوم، كيجيو style ديالهم بحال الشكل ديال الالومنيوم، كيجيو مزيانين. عندنا رخام ديال تازا، بيج ديال تازا، l'habillage ديال على برا. عندنا الباب ديال l'entrée حتى هو، الباب ديال l'entrée كما كتشوفوا حتى هو راه مصبوغ، غير مازال nettoyage فيه. هذا مصبوغ الكوارتز gris givré، بحال الشكل ديال rideau ديال الالومنيوم. كما كتشوفوا هنا les deux côtés، هاد الحيط هذا، ال mur هذا حتى هو ندوز بالباستا. كما كتشوفوا هنا راه دوزنا بالباستا. درنا بحال style ديال les pierres، كي joint بحال style ديال les pierres، مشينا ب 20 30 10 هي غادا. هذا les bandes هكاك، و la même chose غادي نديرو حتى في هاد الحيط هذا حتى هو راه كاينه، مازال يتخدم بحال الاخر اللي مع الجهة. بالنسبة للرخام راه galaxy noir، كما كتشوفوا من l'entrée ديال الدار galaxy noir. هنا l'habillage ديال الباب بال noyer، كما كتشوفوا هنايا comme bois noyer. معنا لداخل دابا. بالنسبة للباب دخلنا في هذا ال bardage هذا، شوفوا هنا ال bardage هذا ب les bandes. ال bardage عاوتاني بال noyer، habillage noyer الساريه هنا، الساريه هنايا l'habillage. هنا l'espace اللي كيبان لكم هنايا عزيز، هذا l'espace اللي كيبان لكم هنا مازال نديرو les lames هابطين من الفوق حتى لتحت باش يضربوا هذا الدرج هذا، و même temps يعطينا واحد décoration هنايا. وهاد الوسعه اللي كتبان لكم ما بين الدروج والدروج مابقاش تبان وتعطي واحد النشاط مزيان، مازال partager معكم ان شاء الله. بالنسبة la peinture فيروز، كما كتشوفوا هنا، بالنسبة la peinture هنا فيروز كامله، الدار كاملة تقريبا فيروز. les plafonds mat simple، les spots مشينا بالبيض، بيض simple تا هما jaune trop. عندنا l'aluminium gris givré، gris givré لا في l'extrémité ولا في les vantaux. ندخلو نشوفو معانا كيف ندير les invités. المبنى les invités كما كتشوفو هنايا carrelage Compacto ديال اسبانيا، متر وعشرين على 60، في هاد les faits marbre بال vert royal، وداخل فيهم شوية ديال ال marron وال beige. الصراحة عطي واحد الشغل مزيان. هنايا بالنسبة لل vasque ديال لافابو، هذا بالرخام blanc Carrare كما كتشوفوا هنايا. هذا مازال غنديرو ليه mélangeur ديالو حتى هو. هنايا تواليت ديال les invités، كما كتشوفوا هنا toilette suspendue في هاد la niche هادي، درنا هاد la niche حتى هي هنايا. وكما كتشوفوا هاد الزليج تبارك الله عطية واحد ال charme زوين، الحمام تيجي هائل. تواليت كما قلنا suspendue، البيبان كلهم بال noir كما كتشوفوا، le bois habillage noyer ديال 6 سنتيم. كما كتشوفوا هنايا الطول ديال الاخر ديال 6 سنتيم، و l'habillage طلع حتى الفوق كما كتشوفوا، كما بان لكم l'habillage ديما البيبان باش يتعلم سميتو ديالهم مزيان، ال décoration ديالهم مزيان، كيطلعوا حتى الفوق باش يبان الديكور ديالهم مزيان. بالنسبة les escaliers، الدروج كله تا هو برقم galaxy كيبان لكم هنايا. مازلنا على nettoyage ان شاء الله، مازلنا décoration ديال الدروج تا هو مازال ديكورا. هنايا les chambres à coucher، نبدا لكم la chambre à gauche. كما كتشوفوا هذا بيبان، هادو بيبان بالعماره، عمارة chêne massif، les poignées chromées 304. هنا les placards كما كتشوفوا هنايا، les rangements placards ديال la chambre. هذا بلاصة تعلاق، هذا les étagères الفوق كاين rangement، هنايا les étagères. حوايج ديال الطويان. هذا espace اخر عاوتاني، هذا فيه trois niveaux. هذا البلاكار فيه ثلاثة. هنا عاوتاني بلاصة الحوايج اللي كيطوا. هنا les tiroirs، هنا les tiroirs كاينين ثلاثة. كما كنشوفو la finition ديال الصباغة simple على حسب le choix ديال ال client. كما تيبان لكم في الحيط كلها la peinture décorative فيروز فيروز ولا الخيال ولا. هنايا حمام ديال هاد les chambres هادو. الحمام تقريبا هاد الزليج هذا compaction كما 60 متر و20 على 60، بحالو بحال الاخر، غير مختلفين في اللون، يعني نفس la qualité، نفس ال ramage اللي كاين في هذا هو اللي كاين في الحسابي ديال الحمام ديال les invités. هنا cabine douche كما كتشوفوا، les accessoires inox 304. هذا زجاج trempé ديال 10 milli avec les accessoires 304. هنا ال vasque، مازال نصايبو ال vasque ديال الطواليت. هنايا بقى لنا المرايه، يعني بقاو لنا les petites choses وصافي ديال la finition. هنا la chambre الثانية ديال الدراري. هنا تكون tête de lit، البلاصة هي في هذا الحيط، هذا هو tête de lit. هنا البلاكار ديالو فيها اربعة ديال les portes، يعني اربعة ديال les portes. تبارك الله، البلاكار كبير حتى هو، في بلاصة ديال rangement، بلاصة ديال التعلاق هنايا. وكاين عاوتاني هنا الا كانوا جوج ديال الدراري ممكن يكونوا يديروا كل واحد البلاكار ديالو. الصراحة بالنسبة للبلاكارات بقاو ب l'habillage en bois، l'habillage massif الشيك اللي هما ولا لينا. بالنسبة la chambre à coucher، la chambre à coucher، la suite ديال les parents. هنايا tête de lit، تكون tête de lit هنايا، البلاصة هادي هي tête de lit. la peinture كما كتشوفو راه مشات simple، يعني فيروز simple simple. كاين هنايا واحد ال rangement بحال ممكن ديرو bibliothèque، كاين كتابه او ال rangement. هنا بالنسبة للالومنيوم كما كتشوفو gris givré. عندنا هذاك ال bardage ديال les lampes en aluminium على l'extérieur والزجاج trempé تما. هنايا كاين واحد البلاكار، هنايا كاين واحد ال placard trempé ديال la chambre هنايا، يعني كاين تبارك الله راه كاين ال rangement هنا بزاف، كاين les placards. كاين واحد البلاكار عاوتاني هنايا، كاين trois حتى هو trois ديال les portes كما كتشوفو، ال coulissant فين بلاصة تعلاق. هنايا بلاصة كيما العادة، بلاصة الطوي ديال الحوايج، وكاين هنايا les tiroirs. La même chose الجهة عاوتاني كاينه بلاصة ديال الطوي ديال الحوايج. هنايا salle de bain ديال chambre à coucher ديال la suite. هذا شاب بالزليج simple compaction، هو فيه l'effet كما كتشوفوا بيج وداخل فيه شوية ديال l'effet ديال بال gris وفيه شوية ديال l'effet ديال ال marron، حتى هو متر و20 على 60. هنا toilette suspendue حتى هي فيها هاد la niche هادي حتى هي، مازال ندير واحد السبوطه صغيرة اللي كتشعل تماك. هنا cabine douche، راه عندها جوج ديال les portes في هاد le coin هذا باش يستغل هاد le coin باش ما يجيش مزير. كيتحلوا هادو بجوج كما كيبان لكم هنايا، كيتحلوا هادو بجوج. ممكن تحل وحده ونسدو وحده، مثلا نخليو هادي مسدودة ونحلو غير هادي ندخلو هنا. ممكن شي واحد اللي هو زعما كيتحل هذا بجوج، كيتحلوا بجوج باش كتدخل. بالنسبة les accessoires هما 304 inox 304، لا les accessoires ديال الدوش ولا douchette اللي كاين الداخل. هنا مازال يكون ال vasque ديال الطواليت. نمشيو دابا لل sous-sol. ال sous-sol عبارة عن كوزينة، تكون فيها كوزينة. شوفوا معايا دابا بالنسبة لل sous-sol هو هذا. هنا تكون عندنا واحد الجلسة، هنا تكون واحد الجلسة. هاد l'espace هادي اللي عندنا هنايا، وبالنسبة les fauteuils، يعني يجي واحد L داير هكا. هنايا غيكون واحد ال bardage عاوتاني اللي غيغطي لك ناخذ لك الدروج des escaliers باش ميبقاش يبان. هنايا تكون la cuisine. هنايا عندنا la cuisine، عندنا هنايا vasque ديال plan de travail، lavabo ديال الكوزينه. عندنا هنايا l'espace، هنا يكون عندنا هنايا la hotte، وعندنا هنايا يكون فران و micro-ondes هاد البلاصة هادي. l'espace هنا اللي عندنا هنايا يكون فيها الثلاجه confort اللي فيها deux portes. مازال ان شاء الله نبارطاجيها معكم. بالنسبة la hotte، هي بلاصتها، درنا ليها la gueule ديالها باش تمشي تخرج في هاد la gueule وتخرج على برا. L'habillage درنا هاد البودره هادي اللي عندنا هنايا، خرج عندنا في الاخر habillage. درنا لها l'habillage بال noyer في هاد l'effet بال chêne. هنايا les portes عاوتاني هنايا تا هما بال noyer. كاينه تواليت هنايا، بالنسبة لهاد ال sous-sol فيها تواليت وفيها هاد الحمام بلدي. كاينه بلاصة هنايا يكون فيها بلاكار هنا، مازال يكون واحد بلاكار هنا على حساب الحوايج اللي غيدخل الحمام، كيحط الحوايج ديالو هنايا. هنايا حمام بلدي كما كتشوفو هنايا، درنا ليه الرخام، رخام blanc Carrare في الارضيه، والفوق واحد تقريبا واحد مترو 40 مشى بال compacto غير. بالنسبة لل plafond، كما كتشوفوا درنا تادلاكت، صايبنا ليه تادلاكت بلديه على حساب السخونيه. كما كتعرفوا، تادلاكت الدور ديالها انها ما كتخليش l'humidité، يعني ما كتشدش l'humidité، ما كتشدش الغموله، و même temps كتخلينا الحمام ديالنا سخون. هذا هو اللي كاين. ان شاء الله ملي نفينيو، ان شاء الله نحطو les étapes ديالها كامله، يعني les étapes ديالنا كاملة وتفرش، غادي ندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله. بالنسبة لواحد الحاجة la cour هنايا، بالنسبة la cour هادي، هاد الحيط هذا درنا l'habillage بهاد الزليج هذا effet pierre، يجي بحال شكل تاع الحجر كيف كيبان لكم هنايا. هنايا شلال، هنا واحد الشلال هنايا هاد البلاصة هادي، هذا هو la sortie ديال الماء اللي غتكون، كتكون عندنا la pompe هنايا، هذا هو la fosse ديال la pompe. بالنسبة للفوق من الزليج راه دايز بالباستا، باستا في الابيض ب les joints. كما كتشوفوا خدمنا بالطريقة ديال تاع الحجرات، الطريقة ديال les pierres. ان شاء الله ملي غتفينا ان شاء الله كاملة الدار، غادي ندير لكم واحد الفيديو général عليها. وهذا هو الفيديو، نتمنى ان شاء الله الى الاعجاب ديالكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم.